اوكي، سلامات يا حلوين. اليوم حيكون درسنا عن WH questions. شو يعني؟ WH questions ask for specific information about something or someone. يعني عم بسأل على معلومات محددة حول شيء أو شخص. ما فيني الجواب ما بيكون yes or no. ما فيني أنا جاوب yes or no. WH question ببلشوا ب question word مثل what, when, where, who, whom, which, whose, why and how. لاحظوا أكتريتهم ببلشوا بال WH، مشان هيك بسموهم WH questions. طبعا كل واحدة بتسأل عن شيء. what بتسأل عن ماذا، عن شيء. when نسأل عن المكان، أين بشان المكان. where عفوا when بتسأل عن الزمن، متى. where بتسأل عن المكان. who بتسأل عن الشخص. whom كمان بتسأل عن الشخص بس مو اللي قام بالفعل. whom كتير فورمال. الأمريكان ما بيستخدموهم، يعني ما بتسمعي الأمريكي عم يستخدمهم نهائيا. عوضهم بيقولوا هو. الأمريكان هم كتير فورمال باللغة الإنجليزية. الأمريكان أبدا ما تستخدموها، بيستخدموا هو عوضهم. الفرق بينه وبين هو الشخص، الاثنين بيسألوا عن الأشخاص، بس هو بتسأل عن السبجكت، مين قام بالفعل. هو بتسأل عن شخص بس مو هو اللي قام بالفعل. هذا الفرق بيناتهم. فعوادهم بيقولوا هو. ما بدي اياكم تتخربطوا هلا بهي السؤال هذا. نجي كيف نسأل السؤال. مقسم لقسمين. أول شيء إذا كان ال question word is the subject، خليني هي أعملها أحمر. إذا كان السؤال عن السبجكت، عن مين قام بالفعل، يعني الفاعل. إذا بدي أسأل عن الفاعل شلون بسأل؟ الجملة بتضل مثل ما هي، بس بدل عوض الفاعل بحط WH word. مثال: Sarah was talking on the phone yesterday at night. إذا بدي أسأل مين كان عم يحكي، مين قام بالفعل، السبجكت معناتها بحط who was talking on the phone yesterday at night. الجملة بتضل مثل ما هي، بس بدلت بالأماكن. عواد سارة صرت أحط هو. ممكن تكون what، مو شرط هو. بس عادة اللي بيقوم بالفعل هو شخص، فمعظم الأسئلة هاي بتكون بهو. يعني مثلا إذا قلنا my stomach was hurting me during the concert yesterday during the concert، بقدر أقول what was hurting you. أوكي؟ فإذا السؤال عن السبجكت، الجملة بتضل مثل ما هي، بس بقيم السبجكت وبحط WH question. إذا بدي أسأل عن أي شيء ما عدا السبجكت، في طريقة تانية بيكون شكل السؤال مختلف. اللي أنا بتبعه لأسأل WH question ولقيتها هي أسهل طريقة، اللي هي حنمشي خطوة خطوة. He was going to the store. هاي الستيتمنت. أول مرحلة بقول yes and no question اللي هن تبديل الأماكن.
سهلة جدا بالcontinuous. Was he going to the store? Yes, he was. No, he wasn't. بعد منه بضيف WH word بأول جملة. Where was he going? Okay. He was going to the store. Where he was going. He was going to the store. معناتها أنا بالنسبة إلي شخصيا لحتى تتمكنوا إذا متمكنين بطرح السؤال بتنتقلوا مباشرة. He was going to the store. Where was he going? أوكي. إذا مالكم متمكنين بنصحكم تنتقلوا مرحلتين. أول مرحلة حطوا yes and no question. Was he going to the store? Yes, he was. No, he wasn't. هذا ال yes and no question. بعد منا بنضيف كلمة السؤال بأول الجملة طبعا وبنقيم اللي نحن عم نسأل عنه. Where was he going? He was going to the store. نجي لتاني مثال. They were writing a play. السؤال what were they writing? ننتقل خطوة خطوة. أول شيء بنقول yes and no question بنبدل الأماكن. Where طبعا where لازم تكون capital letter. Were they writing a play? Were they writing a play? Yes or no. الجواب مشان هيك بنقوله yes and no question. بنبدل الأماكن. بعد منا بنحط الوات قبل where. What were they writing? بهالأسلوب هاد لما بتنتقلوا خطوبتين ما بتخربطوا بترتيب بالترتيب. What were they writing? They were writing a play. تمام؟ نجي للمثال الثالث. Diana was watching a movie at 10 last night. ممكن أسأل عن الزمن اللي هو at 10. إذا بدي أسأل عن الزمن معناتها بدي أستخدم when. When was Diana watching a movie? Diana was watching a movie at 10 last night. إذا بدي أسأل عن الشيء بقول what was Diana watching at 10 last night? She was watching a movie at 10 last night. إذا بدي أنتقل خطوبتين Diana was watching a movie اللي بعمله ببدله. Was Diana watching a movie? Was Diana watching a movie at 10 last night? Yes, she was. No, she wasn't. بعد ما نضيف الوين. هاي الخطوتين اللي تعلمناهم. الدرس كتير مهم لأنه هاي نفس الطريقة بغض النظر عن إذا كان past continuous ولا present continuous. خليني أجيب لكم مثال إذا كان present continuous. Sarah is talking on the phone right now. Present continuous. Who is talking on the phone right now? نفس القاعدة. إذا عندي أنا auxiliary verb بالجملة الأصلية هاي القاعدة هي نفسها. لطرح السؤال WH question. صحيح نحن عم نحكي عن past continuous بس تطبق على كل الأزمنة اللي فيهم auxiliary verb. انتبهوا هون في auxiliary verb بأصل الجملة. هون عندنا يا past continuous was بس إذا كان present نفس القاعدة بستخدمها.
تمام؟ هون بنتهي الدرس. نجي للهومورك. الهومورك دائما مثل ما حكينا شقين، شق كتابي وشق تسميعي. 5 علامات على الكتابة، 5 علامات على التسميع. الهدف انه انتوا تعرفوا كيف تطرحوا السؤال وكيف تقولوا السؤال، مو بس تكتبوه، كمان كيف تقولوه. نجي لأول مثال. أول سؤال: They were protesting in front of the post office. كانوا يحتجون. protest يحتج يعني طلعت المظاهرة. in front of أمام in front of the post office مكتب البريد. كانوا عم يحتجوا أمام مكتب البريد. They were protesting. Where بدي إياكم تبلشوا where. بدي أسأل عن المكان وتكتبوا تتمة الجملة. المطلوب منكم تكتبوا فقط الجواب وتسمعوا فقط الجواب. كتابة الجواب وتسميع الجواب، ما في داعي تحكوا الجملة. بهالحالة عم نعيد نفسنا مرتين، فبكفي انكم تكتبوا الجواب وتسمعوا الجواب. where المكان. Carmen was using this computer. كارمن كانت عم تستخدم هذا الكمبيوتر. who من. انتبهوا هون عم بسأل عن السبجكت. You were watching a funny movie on television last night. كنت عم تشاهد فيلم مضحك على التلفاز الليلة الماضية. Lev was spreading rumors. واحد اسمه ليف هو عم ينشر الإشاعات. spread فعل spread ينشر. was spreading لأنه continuous. rumors اللي هي الشائعات. rumors. He was working at McDonald's. Where? He was reading a newspaper during class today. What? بدي إياكم تبلشوا. They were standing in front of City Hall. كانوا واقفين قدام المبنى البلدية. City Hall هون معناتها مبنى البلدية. City Hall. At noon they were having lunch. When معناتها أنا عم بسأل عن الزمان. الزمن إمتى. Sarah was reading a novel. novel يعني رواية. novel عادة القصة الكبيرة بنسميها novel. John was driving 80 miles per hour. MPH اختصار mile per hour. M للمايل يعني للميل. P يعني per hour يعني الساعة. 80 miles per hour 80 ميل في الساعة. How fast كم السرعة. مدى السرعة قديش كان عم يسوق بسرعة قديش. How fast. هوني كلمتين صارت مثل how much. اوكي. قديش عم يسوق، قديش كانت سرعته. how fast. نجي للشق الثاني من الأسئلة. مالي أنا كترتهم اليوم بهذا الدرس لأنه بدي إياكم فعلا تتمكنوا بطرح السؤال، لأنه مثل ما حكينا هي نفس القاعدة.
سواء كان شو ما كان اختلف الزمن. هاي القاعدة تنطبق لما بكون عندي فعل مساعد. هلا ال10 أسئلة الثانية هن ask for the underlined words. هلا حاطط لكم الجملة وحاطط لكم ال underlined words، حتى خط تحت الكلمة اللي بدكم تسألوا عنها. Henry was living in London last year. حاطط لكم خط تحت هنري، معناتها أنا بدي أسأل عن هو، وهو السبجكت، معناتها بتضل الجملة مثل ما هي بس ببدل الأماكن. Who was living in London last year. تمام؟ نفس الجملة هلأ بدي أسأل عن المكان، معناتها بدي أستخدم where. Henry was living in London last year. هلأ بدي أسأل عن المكان. Anita was working at a restaurant last week. عم بسأل عن الزمن، معناتها بدي أستخدم when. She was driving 70 miles per hour. بدي أسأل عن السرعة، مثل ما حكينا بنقول how fast. Sarah was singing a song. عن السبجكت. Joe was reading a book. بدي أسأل عن البوك، عن الشيء what. At 6 o'clock Miriam and her family were having dinner. مريم وعائلتها عم يتناولوا وجبة العشاء. هون السؤال عن الزمن. Bob was walking home because his car had a flat tire. بوب كان عم يمشي للبيت لأنه سيارته فلات تاير، انفجر، بنشر. فلات تاير يعني التاير تبعه صار فلات، يعني بنشر، صار ما بيقدر يسوق عليه. هون عم بسأل عن السبب، معناتها بدي استخدم why عن السبب. At 7:30 Mr. Logan was driving home. صحيح هون 7:30 مع يعني الأمريكان لا يمكن يستخدموها at 7:30، بيقولوا at 7:30، لأنه هون 7:30 يعني 7:30 في الساعة 7:30. Mr. Logan was driving home. هلأ أنا عم بسأل عن subject. The children were playing in the sandbox. بدي أسأل عن المكان، وين عم يلعبوا. sandbox اللي هو صندوق الرمل. sand رمل، box صندوق اللي هو صندوق الرمل. Claire was visiting her best friend. هون خليني وقف هون. بدي أسأل عن مين عم تزور. أوكي، مو اللي قام بالفعل. اللي قام بالفعل هو كلير. Claire was visiting، هي اللي قامت بالفعل. فإذا بدي استخدم who subject بقول who was visiting مثلا ما بتزبط هون. who was مثلا Claire was visiting her family or Claire was visiting مثلا أي شيء. إذا بدي أسأل عن subject بدي استخدم who. هون بدي استخدم who اللي هي whom اللي حكينا فيها. عم نسأل عن شخص بس مو هو اللي قام بالفعل، فهون بدي استخدم whom. طبعا مثل ما حكينا الأمريكان ما بيستخدموا whom، بيستخدموا who. بس نفس الطريقة لما بدي استخدم الزمان، المكان. خليني ساعدكم بهي الجملة.
معناتها بدي أقول أول شي ننتقل yes and no question. Was Claire visiting her best friend؟ بعدين بقول whom was Claire visiting أو who was Claire visiting. أوكي؟ لهون بينتهي الدرس. موفقين. مثل ما قلنا بتكتبوا الجواب وبتسمعوا الجواب، وطبعا لما بنحكي السؤال بده يختلف اللفظ تبعكم. who was living in London last year؟ بدي أقولها بطريقة طرح السؤال. who was living in London last year؟ أوكي. وشوي طويل الوظيفة مثل ما حكينا، لأنه هي نفس القاعدة بتنطبق على كل الأزمنة لما بيكون عندي فعل مساعد بالجملة. لهون بنتهي الدرس. موفقين. سلامات.